أمي يا ملاكي، يا حبي الباقي إلى الأبد، ولا تزل يداك أرجوحتي ولا أزل ولد. إليكم هذا الشعر الجميل من فم هذا الطفل الأجمل، مقدم لتكريم كل أب وأم عملا كي ينجح ابنهما ويتقدم ويكبر ويزدهر. إليكم الطالب بشارة مرزوقة في هذه القصيدة. صوت عالي، خوفهم. لما جيت أكتب عن أمي، لما جيت أكتب عن أمي، قلت عنها شيل همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت ياما حاجات كتير مش جديدة. لما جيت اكتب عن امي عجزة قدامي القصيدة، شايلة سري كان زمان بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولادة وتوصل حبل الوداد. حبي ما تحولش عادة من كلام رب العباد، حبها اصلا عبادة. في التعب كانت بتسأل، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضن بابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضنا جه متضنا. لما جيت اكتب عن امي لقيتني بكتب عننا، لما جيت اكتب عن امي عجزة قدامي الحروف، قام الالف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولا، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول اسم الالف واول ام الالف، ودي مش صدف. ربك بيخلق من العدم، ربك بيخلق من العدم خلق الالم، وهنا على وهن شلتني لحد ما بلغت الحلم. ويا ما بتدلع عليها ويا ما بتمنى عليها، يا ما حاططني بجناحها ويا ما دمعت فانيها، ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطة، وداس عليها عجل زمنا وكانت بتحضني ببساطة، ولما بتعب كانت تطبطب كانت تجيبلي الشوكولاتة. كبرت فجأة لقيتني بزهق من كلامها عن السجاير، على عيال اللي مصاحبهم على الدراسة، خش ذاكر اجي اتدلع تقول لي ده انت راجل، ده اللي قدك دخلوا دنيا. بص يا ابني خلي بالك، دي السنين زي الكولونيا تحطها بتطير بسرعة، ما تلاقيش لهواها ريحة، ما تلاقيش لهواها ريحة، السنين بكحة وصريحة. امي ما بتعرفش تجرح بس ياما بتتجريحة، لما جت وقفت قصادي قالت لي انت امتدادي، انت نور عيني اللي شبهي انت دونا عن ولادي. وقتها انا كنت غاوي الغناوي، كنت سبق قعدة وانزل اترمي في حضن القهاوي، هي دي يا احلى عيشة، هاتلي نار على فحم شيشة، هاتلي طاولة. امي دي فكراني طيشة، لا ده انا راجل بشنبي بصوا دقني، واما جاني الحزن دقني والزمن خد مني خانة. الدوا اللي عند امي مش لاقي في الاجزخانة، كل ليلة كنت برجع والدعاء صالب لي ظهري، والتعب فارد طريقي، والسنين بتقولي اجري. في الزمن عمال بسابق، في الزمن عمال بسابق، بلتقي بحضن بفارق، زحمة الدنيا خدتني ما افتكرهاش الا لما بس الاقي الاكل حادق. انت فين مش عارف اكل، اقعدي جنبي تعالي اسمعي اخر المهازل، مرة واحد حب ينجح قالوا عنه انه فاشل،
مرة واحد حبي واحدة بس سبها لأنه عاطل، قالوا عني إني شبهك، قالوا واخد شكل شعرك، ضعف نظرك والسنان البيضة منك. يا ما جرحوني يا أمي، يا ما جرحوني يا أمي، وبدعاكي جت سليمة. هم لما يقولوا عني ابن أمي دي شتيمة. كملي جميلك يا أمي وبعد عمري طويل قوي، وروحي للرحمن قولي له ابني بيحبني قوي. يا ما زعلني وسمحته، يا ما زعقلي وكان يكفيني بس عشان مرحته، كان بينسى يقول لي شكرا وانا بديه من حياتي. بس انا وانت اللي عالم كنت بدعي له يوماتي. ربنا يهديه يسامحه، كان كتير يصعب عليا لما اشوف عيونه جرحه. مهما يعمل لسه ابني اللي كان في اللفة خايف، مهما ينطق لسه سمع ماما من أصغر شفايف. كملي جميلك يا أمي وروحي للرحمن قولي له هو ابني انت دادي، هو نور عيني اللي شبهي. وما جيت اكتب عن أمي برضو كل كلامي عادي. بشارة اسم على مسمى، بشارة من السما لمدرسة تراسانتا، لمستقبل يعطينا فيه امل لحياة ثقافية وعلمية الى الامام. الله يخلي لك اياه ويبارك فيه.